عليكم ورحمة الله. هنتكلم النهاردة عن مشكلة بنشوفها كتير في الأطفال، لدرجة إن 80% من الأطفال ممكن يحصل لهم المشكلة دي. هي مشكلة التهاب الأذن الوسطى. التهاب الأذن الوسطى شائع كتير أو بنشوفه كتير في الفئة العمرية من 6 شهور ل3 سنين. إيه أعراض التهاب الأذن الوسطى؟ الأعراض اللي ممكن تعرفي بيها إن ابنك عنده التهاب في الأذن هي: 1. ارتفاع كتير في درجة الحرارة أو ارتفاع عالي جدا في درجة الحرارة، ممكن توصل درجة الحرارة إلى 40 درجة مئوية. 2. الطفل طول الليل عنده صعوبة في النوم، مش عارف ينام، بيفرك ويشد في ودانه طول الليل، بيصرخ من شدة الألم اللي حاسس به في ودانه، لدرجة إن الألم ممكن يوصل للطفل إن هو يصرخ من شدة الألم. بيشد ويفرك في ودانه طول الليل، ترجيع مستمر طول الليل، ارتفاع في درجة الحرارة. وتلاحظي برضو إن في إفرازات بتطلع من ودان الطفل. الإفرازات دي ممكن تلاحظيها في الأول شفافة، إنما لو ما تعالجتش أو ما لحقتهوش ورحت بيه للطبيب ممكن تلاحظي الإفرازات دي بعد كده يا إما لونها أصفر أو لونها أخضر. يبقى الأعراض اللي ممكن تعرفي بيها إنه ابنك عنده التهاب في الأذن الوسطى: صعوبة في النوم، الطفل مش عارف ينام طول الليل، الطفل بيفرك ويشد في ودانه طول الليل، ألم شديد في الودان لدرجة إن هو بيعيط ويبكي جامد جدا جدا وممكن يصرخ من شدة الألم، إفرازات بتطلع من الودان. دي الأعراض اللي ممكن تعرفي بيها إن طفلك عنده التهاب في الأذن. طيب ايه الاطفال الاكثر عرضه لالتهاب الاذن الوسطى؟ الاطفال الاكثر عرضه لالتهاب الاذن الوسطى زي ما قلنا قبل كده اكثر عرضه هي الفئه العمريه من 6 شهور ل3 سنين، خصوصا في الاطفال المعتمده على الرضاعه الصناعي، الاطفال اللي بتاخد الببرونه او الرضاعه. ليه بقى اشمعنى؟ الأطفال اللي بتاخد الببرونة أو الرضاعة خصوصا بالليل بياخدوا الرضاعة وبيبقى مستوى دماغهم زي مستوى جسمهم، مستوى الراس نفس مستوى الجسم. شوية حليب بيتسرسبوا يدخلوا في تجويف الأذن يعملوا التهاب في الأذن، ممكن مش من يوم أو 2 قبلها، ممكن من أسبوع شهر قبلها. شوية حليب اتسرسبوا دخلوا في تجويف الأذن، بدأ يحصل التهاب في طبلة الأذن. برضو الأطفال اللي بتستخدم طول الليل بتقعد تمص في السكاتة أو اللهاية بتبقى أكثر عرضة لالتهاب الأذن الوسطى. الأطفال اللي عندها التهاب متكرر بيجيلها التهاب متكرر في الجهاز العلوي التنفسي، سواء الرشح، الزكام، التهاب اللوز، حساسية الصدر، الكحة، بتبقى أكثر عرضة لالتهاب الأذن الوسطى. وبرضو الأطفال اللي بيجيلها التهاب متكرر في اللوز واللحمية بتبقى أكثر عرضة لالتهاب الأذن. دي الأطفال أو دي مجموعة الأطفال اللي أكثر عرضة أو ممكن يجيلهم بصورة شائعة أو بصورة مستمرة أو متكررة التهاب الأذن. التهاب الأذن زي ما قلنا أعراضه: الطفل بيفرك ويشد في ودانه طول الليل، صعوبة في النوم، من شدة الألم مش عارف ينام، وممكن من شدة الألم بتوصل معاه إن هو يصرخ من شدة الألم، ارتفاع عالي في درجة الحرارة، إفرازات بتطلع من الودان. الأعراض ده إلى حد ما شبيهة بأعراض التسنين، ولكن أعراض التسنين خفيفة جدا جدا. الطفل برضه بيشد ويفرك في ودانه، بيبقى مقريف، فاقد الشهية، مش عارف ينام في بعض الأوقات. ولكن أعراض الأذن الوسطى ألم شديد جدا جدا جدا، إفرازات، ودي علامة أساسية هتشوفيها، إفرازات بتطلع من ودانه، ألم شديد لدرجة إن هو بيصرخ من شدة الألم خصوصا بالليل. دي الأعراض اللي بتعرفي بيها إن ابنك عنده التهاب في الأذن. طيب، عشان أعالج التهاب الأذن الوسطى لازم الأول أعرضه على الطبيب عشان يعرف لي إن دي التهاب أذن وسطى ولا ده التسنين. الأطباء لما تروحي لها وتشخص إن ده التهاب أذن وسطى بتبدأ خطة العلاج إن هي تديكي مركبات تخفف ألم الطفل أو الألم اللي بيشعر به الطفل، سواء مركب الباراسيتامول اللي هو الآمن في الأطفال من عمر يوم هو آمن، أو مركب الإيبوبروفين اللي هو آمن من عمر 6 شهور.
لازم الأول نخفف ألم الطفل، لأن الألم بيبقى شديد جدا جدا جدا. طيب خففت ألم الطفل، ممنوع برضو ان انا احط نقط في الودان، سواء نقط قطرة او اي مية او زيت زيتون او غيره. ممنوع تحطي اي نقط في ودان طفلك، ما يبقاش عنده افرازات يعني مية واحط مية. يعني ازاي هحمل حمل للطبلة مية فوق مية؟ ممنوع تحطي نقط في ودان الطفل. خطة العلاج بتعتمد ان انا بخفف الألم بمركبات تخفيف الألم، سواء الباراسيتامول او مادة الايبوبروفين، وثانيا بدي مضادات حيوية، عشان معظم التهاب الأذن الوسطى زي ما قلنا بيبقى معظمه التهاب بكتيري، او لو هو التهاب فيروسي بس بيقلب بالتهاب بكتيري، لان مجرى الأذن ضيقة او مساحة ضيقة. حتى لو هو التهاب بسيط، في ثواني او في خلال يوم او 2 تبص تلاقي الالتهاب البسيط ده هو تراكم واستمر وتزايد لدرجه ان هو عمل افرازات صديد لدرجه ان هي توصل لصديد. يبقى خطه العلاج ممنوع ان انا احط اي نقط في ودان الطفل، سواء قطره او مركبات الام او الحماه بتعطيها للطفل او بتحطها لها في ودان الطفل. ممنوع تحطي اي نقط في ودان الطفل. ثانيا تخفيف الألم بمركبات الباراسيتامول أو الإيبوبروفين زي ما قلنا. ثالثا بدي مضادات حيوية، وتتراوح خطة العلاج في الأذن الوسطى من أسبوع ل10 أيام، ولازم تكملي كورس العلاج عشان تخففي الحمل اللي حصل على طبلة الأذن، وتخففي التهاب الطبلة بدرجة كاملة. لان تكرار التهاب الاذن او لو ما تعالجتش التهاب الاذن بدرجه كويسه او بصوره سليمه ممكن يؤدي الافرازات ده الى حدوث ثقب في طبله الاذن. لو حدث ثقب في طبله الاذن مشكله على الطفل. وبرضه تكرار الاصابه بالتهاب الاذن الوسطى في الاطفال بيؤدي الى ضعف العصب السمعي، يعني بيؤدي الى ضعف سمع الطفل. الحفاظ على أطفالنا والوقاية من التهاب الجهاز التنفسي، والرضاعة نقلل من الرضاعة الصناعي ونعتمد على الرضاعة الطبيعي، لأن زي ما قلنا الرضاعة الطبيعي هي اللي بتمد الطفل بالأجسام المضادة وبتزود مناعة الطفل. والحفاظ على الطفل من التهاب المتكرر في الجهاز التنفسي، نتجنب بصورة كاملة أو بصورة بسيطة استعمال السكاتة أو اللهاية. نحمي الطفل من أي نوع من الحساسية، نعالج التهاب اللوز ونعالج اللحمية بصورة كاملة عشان نضمن عدم تكرار التهاب الأذن عند الأطفال. وربنا يحفظ أطفالنا جميعا.